عسلامة مرحبا بكم نو كليون فيديل دو لاجونس ليدرز ايموبيليي. اليوم هزيناكم لسوسة واكزاكتومون في حمام سوسة مش بعيد على بور القنطاوي 1 كيلومتر ودمي. جبنا لكم بانت هاوس مزيان برشا. سوبرفيسي نتاعو نلقاوها التوتال 450 متر كاري، الباتي 368 متر كاري، والفيو بانوراميك على البحر. دونك متكون من صالون كبيرة، كويزين بيان ايكيبي، 3 سويت بارونتال افيك دونك الكابين دو دوش وجاكوزي. برشا دليل وستوندينغ يستنى فيكم، تابعوني. نبداو الفيزيت نتاعنا بالصالون اللي قاعدين نشوفوا فيها واسعه بالكدا بالكدا. الكارلاج نلقاوها غري دون لا ماس، الكولور نلقاوها سومبر نوار. عندنا دونك سيباراسيون مزيانه من هوني. الماربر هذا نلقاوه جالكسي نوار. يافي بلوزيور بي فيتري اي فينيتر، لورينتاسيون نتاعهم مزيانه نلقاوها شرقي على دونك على الداير نتاع البانت هاوس كيما قاعدين تشوفوا. الالومنيوم اون بلون، دوبل فيتراج، ايزولاسيون فونيك اي تيرميك. عندنا زاد بفيتري بانوراميك. ستاف نتاعنا زاد نلقاوه بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. فما دي مود ديكلاراج. عندنا لي سبوت ميم في الكارلاج اللوطه. زاد كيف نلقاو الكليماتيزاسيون موجوده انستالي يورك، ونلقاو زاد الشوفاج سنترال كيف موجود. دونك صالون واسعه بالكدا بالكدا. نجمو نستغلوا من غادي كوان سيجور، نجمو نعملوا حتى كوان سال مونجي. فريمون ياسر مزيانه، وحتى الفيو تحل هكا على التراس اللي على البحر اللي كنتوا تشوفوا فيها. دونك هذايا بالنسبه للصالون. تو باش تعديو ونشوفوا مع بعضنا الكويزين. وقبل ما نتعداو ونشوفوا الكويزين حبيت نوريكم سال دو بوغ انفيتي جوست بجنبها بالضبط. دونك اول ما ندخلوا هكا نلقاو دو فاسكو بلون سانيتير نتاعنا انكاستري. زاد يافي دي زيليمون اون بوا لوطا وين نحطوا الحاجات اللي نستحقوهم. من هوني عندنا السال دو. الشباك اللي ورايا نلقاوه زاد اون بي في سي. دونك هذه السال دو. تو باش نتعداو ونشوفوا الكويزين مع بعضنا اللي نلقاوها دو ستيل مودرن مش لها برشا. كومبينيزون دي كولور حلوه في البلون وفي لي غري. الماربر كالعاده الجالاكسي النوار. عندنا اوت ديكوراتيف وبلاك افو. يافي بلوزيور تيروار اون الومنيوم مش اون بوا. ولا دونك نلقاوها كيما قلت لكم بيان ايكيبي. عندنا الفور والميكرووند انكاستري. شوفاج سنترال زاد كيف موجود. سانيتير مزيان. البلان دو ترافاي نتاعنا كيما تشوفوا هكا اون موزاييك حلوه برشا. فما زاد فينيتر بور لايراسيون اون الومنيوم بلان. ودونك فما ليزولاسيون فونيك وترميك على الحس وعلى الضوء وكل شيء. دونك مع هذا الكل زاد كيف ماشينه لافي موجوده هوني. بورت فونيتر زاد اون الومنيوم بلون. يخرجنا للسيشوار صغيرون وين نحطوا فيه الحاجات اللي نستحقوهم ونقضي فيه قضيتنا. دونك زاد فما بلاكار ابار من هوني من الشيره هذه. والستاف نتاعنا نلقاوه بيان ديكوري. توا باش نتعداو ونشوفوا البارتي نوي مع بعضنا. هذايا دونك فما اول هوني وكولوار صغرونا. ورايا فما مور ديكوراتيف. هذايا ماربر افي بيير ناتوريل مزيان برشا. واول سويت دونك نلقاوها سويت انفون صغرونا ومتحفنا فيها فينيتر اون بي في سي باورينتاسيون شرقي مزيانه وسيكوريتي فير فورجي. شوفاج سنترال موجود. ستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت و اليمون ديكوراتيف ولوميير حلوه برشا. الكارلاج غري دون لا ماس كولور غريز. وعندنا كوان نجمو نستغلوه دريسينغ روم هو اون كور باش يتعمل. دونك وجوست اون فاس نلقاو السال دو اللي نلقاوها ايكيبي بار كابين دو دوش اليطاليين. وعندنا سانيتير نتاعنا بيان انكاستري. زاد ان فاسكو بلون. عندنا اليمون اون بوا ميدوار. دونك هذا السويت انفون الاولاني. باش نتعداو ونشوفوا سويت انفون الثاني. توا
هكا نتعداو للسويت انفون الثانيه نلقاوها ايدونتيك الاخرى ايكيبي باغ شوفر سنترال وكليماتيزاسيون سنترال كيما تشوفوا فيها فونيتر بور لايراسيون اون بي في سي دونك ايزولاسيون فونيك تيرميك موجوده دوبل فيتراج وبالغاز باش ما تتعدناش السخانه والضوء. الفيو على البحر مزيانه برشا. كيما قلت لكم الكارلاج كيف نلقاوها غري دون لا ماس كولور غريس وعندنا ستاف بيان ديكوري كالعاده. من هوني نلقاو بارتي هذيا دريسينغ روم باش تكون ان شاء الله والبارتي هذيا نلقاو سال دو بيان ايكيبي كابين دو دوش اليطاليان كومبينيزون دي كولور في البلون والبلو فاسكو بلون سانيتير انكاستري وشوفاج سنترال زاده موجود فونيتر بور لايراسيون محليها على الاخر الشامبر انفون اي طفل باش يشيخ عليها. نجيو توا السويت بارونتال رويال واسعه بالكدا بالكدا كيما تشوفوا. دونك السويت نتاعنا متكون من دو بارتي سيباري كيما دونك تراو من هوني عندنا يافي بلوزيور فونيتر اون بي في سي وزيد نلقاو شوفاج سنترال موجود. الكارلاج نلقاوه غري دون لا ماس تاف بيان ديكوري شوفاج سنترال والكليماتيزاسيون سنترال موجودين. وعندنا دونك البارتي هذه نجمو نعملوها الشامبر كوشي ولا البارتي هذه كيف نجمو حتى نستغلوها نعملوها ان بيرو دو ترافاي في الدار كوان سيجور واحد اخر كل واحد وكيفاش يحب. دونك كيما تشوفوا لورينتاسيون شرقي مزيانه يافي بلوزيور فينيتر شنو على الاخر قراو حساب كل شيء بالحق واسعه بالكدا بالكدا مشرها على الاخر. زاد الفيو نحكي لكم على الفوازيناج وعلى الفيردور ويتو وهذا كل تلقاو معاه البارتي هذه سيباري هكا اونفير مزيانه برشا. نلقاو عندنا هوني سال دو بان افيك كابين دو دوش وجاكوزي برشا دليل حاطينو ياسر مزيانه الفازه. دونك فما دوما ندخلوا نلقاو ان فاسكو بلون جاكوزي باهي وواسع ديكوراسيون مزيانه هكا افيك موزاييك وين الغاديكا البلون غاديكا. فما شوفاج سنترال موجود سانيتير بيان انكاستري والستاف ديكوري افيك دي سبوت ليد. دونك ياسر مزيانه السويت بارونتال وبريستيجيوز محليها على الاخر. وهكا نكونوا كملنا البارتي نوي. وقبل لا نكملوا الفيزيت نتاعنا حبيت نحكي لكم على دي فاغان صغيرون نخرجوا منه نلقاو كوان باربيكيو صيفي وهكا للعباد اللي تحب الجو هذايا. عندنا زيد التيراس دو كوان نلقاوها داير على الصالون الكل الفيو بانوراميك البحر كله قدامك نسمه ترد الروح اورينتاسيون مزيانه. حبيت نفكركم في السوبرفيسي دونك السوبرفيسي توتال نلقاوها 450 متر كاري والباتين نلقاوها 368 متر كاري. كل شيء موجود في البانت هاوس نتاعنا اليوم نلقاوه دو اوت كام و دو لامبورتاسيون دي زوبسيون سوبليمونتير موجودين. عندنا دو بلاس باركينغ في السوسول وزيد نلقاو حتى من الانستالاسيون تاع السونو واللي باف الموجودين كليماتيزاسيون ديرنيير كري الشوفاج سنترال كيف الماربر كل شيء خموا فيه كل شيء. دونك هذا كل تلقاوه بسوم مزيان برشا عند لاجونس ليدرز ايموبيلي. وكالعاده ديما نقول لكم تبعوا جديدنا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيلي. وكالعاده انت معنا تنجم تكون لو بروبريتير.